السلام عليكم المشاهدين كثيرين، لاباس عليكم؟ كنشكركم على المتابعه، كنشكركم ما باقي على القناه. انا اليوم طرق داك السوق الحد اللي كان شحال هادي، دابا ما بقاش السوق، حيدوه. اش كيدير دابا؟ شوفوا ما شاء الله كيفاش ولا هادشي. راه شحال هادي كاع ما كان بحال هكا الطرق. كما قلت لكم المشاهدين، شوفوا دايرين جوج طرقان كيديو جوج طرقان، يعني 4 طرق كما كتشوفوا معايا. يعني هادشي ما كانش، ولات زوينة الدنيا منها بزاف. هذا هو سوق الحد اللي قبالتي هكا كتشوفوا نيشان. ها هو هنا فين كان السوق، حيدوه ما بقاش، داروا هاد الرومبا هادي ما كانش. يعني تبارك الله، اللهم زد وبارك. شوف الطرقان كيفاش ولاو، ها انتم يعني ولا زوين الدنيا هنا، مزيان. حتى الناس اللي عطاوهم هنايا هذوك ديال جيت عنق الجمال هنا فين عطاوهم حتى هما، راه ما ناسياكمش. يعني قلت لكم من قبل عندي واحد الفيديو ودرته فعلا، هو هذا هنا سوق الحد فين عاطينهم. يعني الدنيا هنا زوينة بزاف. كنشكركم على المتابعة، ما نطولش الفيديو اكثر، من بعد عاود ندير فيديو اخر. شكرا.